اقسم بالله راه قلتهم له، والله لا يحق راني غير قلتهم له كاع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. proposer لكم هذا الموديل bombé، nouveau modèle، موديل جديد، تفضلوا معنا. عندك les pieds تاعو في ال hêtre خاوتنا كيما راكم تشوفوا. القاعدة تاعو D 30، يعني حاجة ما شاء الله. هذا خاوتنا deux places، trois places ديالو هاولي كيما راكم تشوفوا، toujours القاعدة تاعو D 30، les pieds بال hêtre، وعندنا فيه les couleurs. هذا رانا عرفناه عليكم خاوتنا، دوك تشوفوا les couleurs تاعو، يعني les couleurs تاعو شابين، حاجة ما شاء الله. bon هذا Galaxy، كيما راكم تشوفوا خاوتنا لهنا la gamme Galaxy. عندنا فيه سيسيليا، خويا مرحبا بك. الصالون هذا خاوتنا كيما راكم تشوفوا لي فيه six places، وراح نعرضوها عليكم بعد تشوفوا في les photos، راح نعرضوها عليكم بالالوان بزاف شابين بزاف fort خاوتنا. ومرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث الثقة، وكما يقول لك جوده تستحق الثقة. نسيت لكم واحد ال point خاوتنا، هاولي كيما راكم تشوفوا لهنايا، يعني démontable تنحى. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، واتصلوا علينا في الأرقام، وميرسي، سلام.